السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. غادي نتطرقوا إن شاء الله للمباريات ولوجيك الإجازة في التربية اللي حضرناها المدرسة العليا للأساتذة. غادي نشوفوا المدرسة العليا للأساتذة بمراكش عندها جوج ديال المباريات. المباراة الأولى الخاصة بالدبلوم الجامعي للتكنولوجيا، مدة التكوين ديالها سنتين، وتنحصلوا على الدبلوم الجامعي للتكنولوجيا تخصص الهندسة، هندسة علوم الإعلاميات. بالنسبة للإجازة في التربية، مدة التكوين ديالها 3 سنوات، وفيها 6 ديال التخصصات. الإجازة في التربية: التعليم الثانوي، تخصص الإعلاميات، تخصص الرياضيات، تخصص الفيزياء والكيمياء، تخصص العلوم الحياة والأرض، تخصص الفرنسية. وأخيرا الإجازة في التربية التخصص الابتدائي. غادي ندخل للسيت ديال المدرسة العليا للأساتذة بمراكش، ميس مراكش، ونبداو التسجيل إن شاء الله. بسم الله. غادي نكتبو انس مراكش كما تلاحظوا. غادي ندخلو لهاد الثانية انونس غونطري 2020-2021، نكليكيو عليها. غادي يبان لنا هنايا كما تلاحظوا التخصصات اللي قلت لكم قبل. هما هادو: سيكل دبلوم يونيفرسيتي دو تكنولوجي، يعني التخصص ديال انجينيوري انفورماتيك، دوت انفورماتيك، هذا فيه تكوين عامي. وبالنسبه للليسونس، سيكل دو ليسونس إديوكاسيون، سبيسياليتي انسينمون سكوندير اي انسينمون بريمير. كما تلاحظوا هنا المات، الانفورماتيك، لي في تي، البي سي اي الفرونسي اي البريمير، هادو 3 سنوات. بالنسبه لهاد السيكل الماستر بوحدو، هذا ما تعنيش الباك، هادو هما اللي تعنيو الدبلوم ديال الباك 2019 و 2020. كما تلاحظوا الى نزلنا للطابلو هنايا، غادي نلاحظوا التخصص ديال دوت انفورماتيك اللي فيه التكوين ديالو عامين. كما تلاحظوا ها هما باش ندخلوا السنه الاولى الناس البكالوريا علميه، الباك ديال 2020 2019. شكون هما لي صيغه اللي تقبلوا فيهم؟ هما الناس ديال المات ا بي، سيونس مات ا بي، و سيونس اكسبيريمونطال بي سي اس في تي، زائد سيونس تكنولوجي الكترونيك. وهادو تيكون واحد الكوطه هنا، واحد الرمك، واحد الكوطه، يعني كاين واحد النسبه تيتهزو من هاد المات، وواحد النسبه تيتهزو من هاد البي سي اكسبيريمونطال و سيونس تكنيك دي تكنولوجي الكترونيك تيتهزو فيهم واحد النسبه، لان النقاط ما تيكونوش بحال النقاط تيكونوا طالعين بزاف الاكسبيريمونطال. ندو على واحد الشروط غادي نوريهم لكم من بعد. بالنسبه للنومبر دو بلاص 50 تيكون في القسم، زائد هاد 50 يقدر ما يوصلوهاش، يقدر يهزو 30 40. متفقين؟ بالنسبه للتخصصات هنايا ديال الانفورماتيك، شكون الناس اللي يمكن يدفع لهم؟ هما بكالوريا علميه 2000 باك ديال 2020 2019. لي سيغي هما مات اكسبيريمونطال، يعني المات والبي سي، فيزيك شيمي والعلوم الحياة والأرض، هما اللي يمكن يدفعوا لهاد الانفورماتيك. بالنسبة لي في تي، شكون عندهم الحق يدفع لها؟ ديما باك علوم 2020 2019 والباك اكسبيريمونطال اس في تي بوحدهم. هادشي اللي دايرين هنا في الكريتير. زائد كيفاش غادي يتم الشروط ديال كيفاش غادي يتم يتستوى هاد الناس هادو غادي نوريكم من بعد. النومبر دو بلاص 60، يعني عدد التلاميذ الذي يقرأ فيه هو 60، ويقدر ما يوصلش لهاد 60 كما قلنا، ديما غالبا ما توصلش لهاد 60. بالنسبه للبي سي، شكون هما؟ ديما بكالوريا علميه باك ديال 2020 2019. والبي سي شكون يمكن يدفع ليه؟ هما سيري سيونس مات و سيري اكسبيريمونطال بي سي، تخصص بي سي كيمياء و فيزياء. زائد باش الكريتير باش يتسيليكسيون هاد الناس انطلاقا من النقاط ديال الجهوي والوطني. بالنسبه لنا المات، الناس اللي تقبلوا ديما البكالوريا علميه 2020 2019، زائد سيري ديال باك سيونس مات، زائد باك اكسبيريمونطال تخصص فيزيك كيمياء. بالنسبه لنا البريمير،
شكون هما توت سيغي. إلا لاحظنا هنا توت سيغي كل شيء عنده الحق، كاع جميع انواع الباك، علميه ولا ادبيه ولا اقتصاد، عنده الحق يتبع التخصص ديال الابتدائي، ولكن الباك يكون ديال 2020 او ديال 2019. بالنسبه للفرنسي حتى هما شكون اللي يمكن يتبع لهم توت سيغي، يعني البكالوريا علميه او ادبيه او ايكونومي يمكن يتبعوا للفرنسي. بالنسبه للكريتير كي تستوى هاد الناس هادو، غادي ندخلوا لهاد نكليكيو على كونسلتي لي كريتير دو بريسيليكسيون، نكليكيو عليها نحلها في فنت اخرى. الى لاحظتوا هنايا بالنسبه للتخصص ديال التعليم الابتدائي، هنا التوفر على شهاده البكالوريا او دبلوم معترف بجميع الشعب والمسارات، خصم يتجاوز السن ديال 21 سنه في تاريخ 31 دجنبر 2018. المعايير الترتيب الرئيسيه قالك نقاط مواد اللغه العربيه واللغه الفرنسيه والرياضيات المحصل عليها في الامتحان الجهوي والوطني، يعني مواد اللغه العربيه اللي تحصل عليها في اللغه العربيه والفرنسيه والرياضيات في الامتحان الجهوي الوطني. مثلا الا خدينا العلوم البكالوريا العلميه، غادي يشوفوا اللغه العربيه واللغه الفرنسيه ديال الامتحان الجهوي والرياضيات ديال الامتحان الوطني. بالنسبه سميتو بالنسبه للادب، يقدر الادب تيدوزو الرياضيات في الجهوي، والعربيه واللغه الفرنسيه تيدوزو في الوطني تاعكسو. وتيشوفوا المعدل ديال شهاده البكالوريا زائد عدد السنوات اللي حصلتي عليها في شهاده البكالوريا. هنا تعتبروا معيار ديال واش البنادم مكرر ولا ما مكررش. غادي ندوزو بالنسبه للتعليم الثانوي، ديال التوفر على شهاده البكالوريا المناسبه للتخصص، داكشي اللي قرينا كل تخصص بوحدو. وريت لكم في هذا الطابلو هذا، تقدروا ترجعوا ليه تقراو هاد المعلومات هادو. ها هما هادو مثلا الماط، شكون اللي عنده الحق يتبع ليها؟ صحاب الماط والفيزيك، فيزيك شيمي. هادي شوفوا عاوتاني السن، قلنا 21 سنه في تاريخ 31 دجنبر 2018. تيشوفوا النقاط ديال العربيه واللغه الفرنسيه والمواد التخصص المحصله عليها، يعني الفيزيك الماط لي سيفيتي على حسب كل تخصص، زائد الامتحان هاد النقاط ديال الامتحان الجهوي والوطني، زائد النقطه ديال الباك، زائد عدد السنوات، زائد عدد السنوات دراسة للحصول على شهادة البكالوريا. صافي متفقين؟ يمكن ترجعوا هادو تقراو بتمعن. بالنسبة لهاد الخانة الاخرانية راه ما عندكمش الحق فيها، هادو بالنسبة للناس اللي عندهم هذا ماستر، هادو بالنسبة للناس اللي عندهم ليسونس. غادي ننزلوا لتحت كما تلاحظوا هنايا طابلو اخر. بالنسبة للدوت امتى اخر التسجيل هو 23/8. بالنسبة للإجازة المهنية، الإجازة في التربية، امتى اخر اجل هو 30/8. هاد الخانة هادي ديال الناس ديال الماستر، الناس اللي عندهم ليسونس، اللي شاد ديال ليسونس، يعني ما معنيش بها هاد الخانة كلها، ما معنيش بها، معنيين صحاب الباك بهاد جوج خانات، الدوت والكلي. بالنسبة للافيشاج ديال ليست دو كونديدا سيليكسيوني، يعني الناس اللي تختاروا، بالنسبة للدوت غادي يكون في 28/8. بالنسبه للاجازه التربيه غادي يبداو يبانوا من 7 9 حتى 12 شتنبر 2020. بالنسبه للامتحان الكتابي بالنسبه للدوت لا اجازه التربيه ما عندوش امتحان كتابي، اذا ماش يبانوا لي ليست هادو افيشاج ديال ليست، يعني يخرجوا الناس اللي نجحوا في الكتابي ما دوزوش، يعني ماش تكون لا ليست. الامتحان الشفوي بالنسبه للدوت ما عندهمش امتحان شفوي. وبالنسبه للاجازه في التربيه غادي يبداو الناس الامتحانات من 21 حتى 24 شهر شتنبر 2020. يعني الدوت غادي تسيليكسيونو على حسب لا نوت اللي دخلوا. بالنسبه للدوت غادي تختاروا على حسب لا نوت اللي النقاط اللي دخلوا في التسجيل اللي عندهم في الامتحان الجهوي والامتحان الجهوي والوطني. الى دزنا لهنايا التسجيل بالنسبه للانسكريبسيون ادمينستراتيف، يعني الناس اللي غادي يتسجلوا ديفينيتيفمون، يعني نهائيا الناس اللي غادي يتسجلوا نهائيا في المؤسسه. بالنسبه للدوت غادي يبداو التسجيل، راه خرجوا لي ليست ديالهم، قلنا راه ما عندهم لا امتحان كتابي لا امتحان شفوي، ديريكت من النقاط ديال سميتو، ديريكت من النقاط اللي دخلوا في السيت.
النقط ديال الجهوي والوطني. يعني غادي يبداو الناس يحطوا الدوسي ديالهم، راه من بعد غادي يخرجوا اشنا هما لي بيس اللي خصكم تدفعوا عليهم. يعني غادي يبداو من جوج 3 حتى لتسعود 3. غادي يبداو من جوج حتى لتلاتة، عفوا غادي يبداو من جوج حتى لتلاتة، من جوج حتى لتلاتة شتنبر 2020. بالنسبة للإجازة في التربية غادي يبداو يحطوا الدوسي ديالهم من 28 حتى 30 تسعود 2020. بالنسبة هذه اللائحة الرئيسية، هادو اللائحة الرئيسية، هذه اللائحة ديال الانتظار. غادي يبداو الناس دوك اللي ما جاوش باقي ما خاصينهم الناس وما جاوش في هذه الفترة هذه، غادي يدوزوا اللائحة الرئيسية، اللائحة الانتظار، وغادي يبداو التسجيل من 28 حتى 30 شتنبر. بالنسبة للدوز، بالنسبة للليسونس غادي يبدا من 1 حتى 3 أكتوبر 2020. هنا أخطأوا 2020 بالنسبة لإجازة التربية. بالنسبة إمتى غادي يبداو الدروس، بالنسبة للدروس غادي يبداو في 28 تسعود 2020، وبالنسبة لإجازة التربية غادي يبداو في 5 أكتوبر 2020. نطلعوا لهنايا، نرجعوا لهنايا ونكليكيو على هادي، نكليكيو على هادي كما تلاحظوا باش نبداو، نكليكيو على هادي باش نبداو التسجيل بالنسبة للباك. كما تلاحظوا حنا دخلنا الباج ديال باش نتسجلوا في الاجازه التربيه والدبلوم الجامعي للتكنولوجيا انفورماتيك اعلاميه. خصنا نتوفروا على كود مسار، غادي ندخلوا هنا كود مسار وندخلوا هنا تاريخ الازدياد هادي، وندخلوا مثلا تاريخ الازدياد ديالنا 8، ونكليكيو على هاد نكليكيو عليها ونتسناو يدخل. اوتوماتيكمون تيعطيونا هنا المعلومات ديالي هما هادو اللي كاينين هنايا، المعلومات ديالي هما هادو اللي كاينين هنايا اوتوماتيكمون تيبانو. كما تلاحظوا عندي هنا ليسونس إديكاسيون يعني اجازه في التربيه، وهنا عندي ديبلوم يونيفرسيتي دو تكنولوجي دوت. غنبداو في هادي. كما تلاحظوا هنا اوتوماتيكمون انت شديت الباك اوتوماتيكمون الا شديت في 19 غادي يبان لي 2019، شديته في 2020 غادي يبان لي 2020. بالنسبه لهنا اللغه العربيه واللغه الفرنسيه، مثلا بالنسبه للناس ديال العلوم اللغه العربيه والفرنسي غادي يهزوا النقاط ديال امتحان الجهوي ديال السنه الاولى باك ديال الامتحان الجهوي، غادي نمشيو للغولوفي دو نوت ديال الامتحان الجهوي وغادي يهزوا هاد النقاط هنا. كما تلاحظوا هنا كاينه فاصله ما خصنيش نغيرها، كاينه فاصله ماشي نغيرها، هي غادي نجي ونسيليكسيوني هاد جوج اصفار ونكتب لا نوت ديالي 12، نسيليكسيوني هادي مثلا 50، نجي عاوتاني الفرنسي نسيليكسيونيو هاد جوج اصفار 14، جوج سميتو ارقام ندير 14 ونسيليكسيوني هاد جوج اصفار وندير 50. بالنسبه للناس ديال سميتو الاداب ولا ليكونومي غادي يشوفوا العربيه اللي دوزو امتحان ديالهم، غادي يدوزو مثلا هاد العربيه والفرنسي. بالنسبه للاداب العربيه والفرنسي مثلا غادي يدوزو مقيله في الامتحان الوطني، يعني خصهم يمشيو للغولوفي ديال الامتحان الوطني ويهزوا هاد لا نوت هادي هنا وهنايا. بالنسبه للعلوم ندوزو للعلوم المات بالنسبة للعلوم المات والفيزيك والكيمياء، بي سي هي الفيزياء والكيمياء، اس في تي هي العلوم الحياة والأرض. هاد النقاط هادو بثلاثة غادي يهزوهم بالنسبة للناس العلوم النقطة ديال المات والنقطة ديال الفيزياء والكيمياء بي سي والنقطة ديال اس في تي اللي هي العلوم الحياة والأرض غادي يهزوهم من الغولوفي نوت ديال الامتحان الوطني اللي دوزو في الثانية بكالوريا. الغولوفي نوت يعني بيان النقاط ديال الامتحان الوطني غادي يهزو منهم لا نوت اللي دوزو في الامتحان الوطني ديال المات، هادي سيليكسيون كما قلنا هادي ويدخلونا نوت ديال الفيزياء والكيمياء يدخلونا نوت ديالها بالنسبه لي سي في تي يدخلونا نوت ديالها حتى هي. هنا اني دو ليكزامان ريجيونال يعني امتى نجحتي في الريجيونال، امتى دزتي من السنه الاولى بكالوريا السنه الثانيه بكالوريا، يعني امتى نجحتي في البكالوريا.
الا كليكيتي هنايا واش نجحت، دزت من 2019 ودزت ل 2020 قريت فيها، 2019 قريت فيها السنه الاولى بكالوريا ونجحت فيها، ودزت اللي سميتو 2020 دزت الثانيه بكالوريا، ولا حتى 2018 فاش نجحت من الاولى بكالوريا و 2018 و 2020 يعني 2019 عاودت الباك، و2020 عاد باش دزت الباك. هنا فاش تيلعبوا على السن، واش انت تيلعبوا على السن وتيلعبوا على واش انت مضول ولا لا، تاخذوا بالاعتبار هنا باش يعرفوا واش انت مضول ولا لا. يعني امتى خديتي امتى نجحتي في ليكزامان ريجيونال، هما اصلا عندهم المعلومات، تيرجعوا المعلومات للسور ديالهم تيعرفوا، يعني خصك تدخل هادشي يكون صحيح باش تدوز. هنا الاختيار ديالي ديال لي فيليير، واش البريمير، واش الفرونسي اف ار فرونسي، انفو انفورماتيك، مات، اس في تي. قلنا هي علوم الحاسب والارض، والبي سي هي فيزيك شيمي. مثلا انا فيزيك شيمي عندي الحق باش نتقيد في الفيزيك شيمي، وعندي نختار ولا المات ولا الانفورماتيك ولا الفرونسي ولا البريمير. عندي 1 2 3 4 5، عندي 5 الاختيارات، ولكن ندير نرتب فيهم جوج. مثلا نرتب البي سي مثلا البي سي هو الاول، ويقدر ما نتساش فيه ونكلاسي مثلا الانفورماتيك هي الثانيه. هي مثلا بين نختار البريمير هي في الثانيه نبدلها البريمير، وندير مثلا المات هي الاولى، وندير المات هي الاولى، خصني نكلاسي هذه هكا، المات هي الاولى. ولكن رد البال ديما دوزيسمون نقدر تبدل ليا الانفورماتيك هي مثلا هكا. ديما نقراش اختاريت بروميي شوا المات، دوزيام شوا بي سي. مزيان الا تلفت هنا مع سميتو نعاود نضغط على هادي ونجر الفوق، نضغط بلا سوري ومبقاش بلا سوري ونجر الفوق تنكلاسيها. هي ما تبدلاش، نجر الفوق مزيان تنكلاسيها هي تبدلات. هي البي سي كاينه دوزيام شوا والمات كاينه دوزيام شوا. ديك سان كليكي على اونغوستري، الا كليكيت على اونغوستري تدوز ليا التسجيل ديالي. كليكي على اونغوستري تخرج لي هاد الكتابه هادي، المهم هاد الكتابه هادي سوكسي سون بيان اونغوستري. هاد الموديفيكاسيون لان الا بدلت فيها نعمر هادو تندير اوسي قلنا تخرج لنا هذيك هنا خضراء بان راه تسجلات. ولكن تندوز عاوتاني نتسجل في سميتو في الدبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي. تنكليكي على هادي هنا اوتوماتيكمون 20 لان الدبلوم اصلا عندي معروف عندهم بانني شديته في 2020. هي يعني هنا كاين عندي اختيار واحد خصني نكوشيها، اختيار واحد خصني نكوشيها بالزرقاء، خصها تبان ليا زرقاء هي. وتنكليكي على اونغوستري، من بعد تبان ليا عاوتاني هنا الفوق بالخضر راه تسجلت بالخضر سوكسي تسجلات سوكسي. بالحق هنا حيت درت انا موديفيكاسيون داكشي علاش عطاني هنا موديفيكاسيون سون بيان ايتر اونغوسي. المهم تخرج لي واحد الكتابه هنا سوكسي، خصها تخرج لي هادي خضراء فيها سوكسي. متفقين؟ بعد تندير ديكونيكسيون. الا عاوتاني قررت انني باش ندخل ونتاكد من النقاط ديالي، او انني بنغير لي الاختيار ديالي ديال التخصصات اللي خديت في الاجازات ديال التربيه انطلاقا من التشاورات اللي درت مع الاصدقاء ديالي والعائله ديالي، غادي نرجع لنفس لاباج هادي ونكليكي على هاد لو لين هذا وندخل كود مسار وندخل التاريخ الازدياد ديالي ونكليكي على جو ميدونتيفي. اذا من ندخل الحساب ديالي كما تلاحظوا تنشوف النقاط واش هما هادوك اللي دخلت والصحيحه، تنتاكد منهم. النقاط ديال الجهوي والنقاط ديال الوطني، وتنشوف الاختيار قلت بانني خصني نبدل هاد المات بالمشاورة قلت غادي ندير البي سي الاولى والانفورماتيك هي الثانيه. مثلا اللي بغيت تنكلاسي هو الاول والثاني ونرد البال مزيان اش اخترت في الاول اش اخترت في الثاني، حيت هاد الجوج هما اللي غادي نتسيليكسيونو فيهم، نشوف اللي غادي يراقبوا لي النقاط ديالي باش نكون في هاد لي ليست هادو، ما نكون في هادي او في هادي. يعني الا تختارت في هادي طبعا ماهيش نلقى سميتي في هادي.
ولا ما تختارش في هذه يقدر يدوزو لهادي ويقدر يلقى لك سميتي في هذه. يعني هما دايرين بانه ميمكنش تخرج جوج سميات في جوج ديال التخصصات على الحد العلم ديالي. اذا من بعد تنجي تنكليكي على اونغوزيستري، تنكليكي على اونغوزيستري وتندوز وتنشوف ترجع لهادي واش تبدلات ولا ما تبدلاتش، ديال ديبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي دوت، نشوف واش تبدلات ولا شي حاجه ما تعرف. ها هي باقيه فيها هادي، باقي فيها دوت، اذا ماشي مشكل. هنا واخا درت اونغويستري ماشي مشكل، درت كليكيت عليها درت اونغويستري، غادي تعاود تسجل ليا، ما درتش راه بقات. ومن بعد ندير ديكونيكسيون تنخرج. من بعد الا احتاجيت عاوتاني مره تندخل عاوتاني بكود مسار وتاريخ الازدياد ديالي، وتنكليك على جو ميدونتيفي، وتنعاود تاني نشوف نبدل عاوتاني الاختيارات، ديالي بين نبدلو عاوتاني. وتنشكركم على التتبع ديالكم في فيديو اخر ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم.